Hello, dear students of the first secondary grade, and welcome to a new episode of our program, Bank of Knowledge. On this episode, we're going to discuss and explain Chapter 4 of Chemistry, Thermoreaction. We're going to study the chemical reactions and the bond energy and the calculation of delta H, which is change in heat content, as well as the energy diagram with our teacher of chemistry, Mr. Muhammad Ibrahim, senior teacher of chemistry at the Ministry of Education. برحب بحضرتك Mr. Muhammad. Hello and welcome to the program. شرفت بحضرتك يا مستر ياسر. يعني طبعا عايزين بس في البداية نعمل summing up للحاجات اللي خدناها المرة اللي فاتت قبل ما ندخل في الدرس الجديد. تمام. الحلقة اللي فاتت يا أولاد أهلا بيكم الأول طبعا يعني معانا. الحلقة اللي فاتت اتكلمنا على حساب دلتا اتش ومعنى كلمة هيت كونتنت أصلا. معنى كلمة هيت كونتنت زي ما حضرتك فاكر الديفينيشن اللي احنا خدناه المرة اللي فاتت change in some forms of energy stored inside one mole of matter. يعني ايه يا مستر؟ يعني لو انا عندي اي 1 مول من اي كيميكال كومباوند هو جواه شويه انرجي، احنا بنعمل سميشن للانرجي اللي هي الانرجي بتاعه الاتوم سواء بوتنشال اند كاينيتيك، انرجي بتاعه البوند سواء ايونيك او كوفيلنت، الى جانب عندنا الانرجي المسؤوله عن الفيزيكال ستيت اللي هي الفاندر فالز. لما بنعمل سميشن للانرجي دي كلها بيطلع لنا حاجه اسمها هيت كونتنت. الهيت كونتنت عندنا يا اولاد قلنا جمله مهمه جدا لو سمحت افتكرها معانا كويس، ان الهيت كونتنت دي مميزه للكيميكال كومباوند. يعني ايه يا مستر؟ يعني مفيش اتنين كيميكال كومباوند عندهم نفس قيمه الهيت كونتنت. بسرعه برضو كده عندنا يا اولاد قلنا بيكون في فرق من 5 اما نمبر اوف اتوم او تايب اوف اتوم، نمبر اوف بوند او تايب اوف بوند، الى جانب الفيزيكال ستيت. مجرد ان في فاكتور واحد من الخمسه يتغير هتتغير عندنا القيمه النهائيه للهيت كونتنت. يعني الهيت كونتنت ده مميز للكيميكال كومباوند. وبرضو خدنا العلاقه العامه اللي بتحسب لنا تشينج ان هيت كونتنت اللي هي الهيت كونتنت اوف برودكت ماينس الهيت كونتنت اوف رياكتنت، ومنها هنقدر نخش عندنا في الموضوع الاساسي بتاعنا هو ازاي نقدر نتعرف على نوع الرياكشن اذا كان اكسو او اندو من حساب دلتا اتش. ده تقريبا يا مستر ياسر اللي احنا ناقشناه غالبا المره اللي فاتت. تمام. Now let's begin by chapter 4, the thermal energy, and let me first ask you about the thermal reaction. تمام. الاساس في شغلنا النهارده ان شاء الله او في الشابتر ده عامه اللي احنا بنناقش الكيميكال رياكشن، تحديدا الانرجي اللي بتطلع من الكيميكال رياكشن. تحديدا لو انا بناقش عندنا انواع الرياكشن من حيث الثيرمو رياكشن هو اما اندوثيرميك رياكشن او اكسوثيرميك رياكشن. طيب اندوثيرميك عشان الاندوثيرميك رياكشن يتم لازم يحصل ابزوربشن للانرجي. الاكسوثيرميك بيحصل لايبريشن للانرجي. ده بصوره سريعه كده الفرق ما بين الاكس والاندو. طب تحديدا لو انا هبدا عندنا يا اولاد الكيميكال رياكشن، لو انا حابب اعرف يعني ايه كيميكال رياكشن لو بصينا مع بعض كده عندنا يا مستر، لو انا خدت هيدروجين H2 هعمل له رياكشن مع الكلورين اللي هو Cl2، البرودكت عندنا 2HCl. اللي متابعنا كويس عندنا يا مستر من حلقاتنا هيبقى عارف ان الايكويشن دي ناقصها شويه حاجات مهمه قوي. ايه اللي ناقصها؟ مبدئيا لازم تبقى الفيزيكال ستيت موجوده. في بعض الاولاد بيبعتوا لنا اسئله على الصفحه بتاعتنا على اليوتيوب او على القناه بتاعت قناه النيل على اليوتيوب. حكايه الفيزيكال ستيت انا مش بتعرف انا على الفيزيكال ستيت، يعني الايكويشن بتجيلي الفيزيكال ستيت بتاعتها مكتوبه، فما عندكش اي ازمه وما عندكش اي قلق من حكايه الفيزيكال ستيت. مبدئيا لازم الايكويشن هتتكتب بالفيزيكال ستيت بتاعتها، يبقى انا بس اراعي الشروط اللي هتبقى موجوده. لو انا هقرر اختار ايكويشن سليمه كوريكت او انكوريكت لازم تبقى فيها شويه متطلبات. من ضمن المتطلبات دي الفيزيكال ستيت اللي انا مش هكتبها ولكن هتجيلي مكتوبه، فما تقلقش حضرتك من حاجه زي كده. طب نبص على الايكويشن بتاعتنا. هيدروجين جاز كلورين جاز هيطلع 2 مولز من الاتش سي ال. يبقى مبدئيا الفيزيكال ستيت موجوده عندنا يا اولاد. تاني حاجه اتاكد ان الرياكتنت مكتوبه والبرودكت كيمستري صح. يعني ايه؟ يعني هيدروجين جاز الفورمولا بتاعته H2، كلورين جاز الفورمولا بتاعته Cl2. تنسى حضرتك هو ممكن يبقى الهيدروجين مكتوبه الفورمولا بتاعته غلط؟ اقول لك طبعا. في عندك شويه مبادئ كده وانت بتكتب ايكويشن. المبدا الاولاني معظم الجازز اللي هتتكتب عندنا في الايكويشن اللي هي الجازز بتاعه الاليمنت او الجازز بتاعه المولكيول غالبا بتبقى داي اتوميك. يعني ايه؟ يعني لو انا كاتب هيدروجين جاز، الهيدروجين ده او الهيدروجين جاز ده الفورمولا بتاعته وهو مولكيول في حالته الجاز H2، يبقى غالبيه الجازز اللي حضرتك هتكتبها في الايكويشن طالما هي جاز لإليمنت او جاز لمولكيول بتبقى داي اتوميك. H2 Cl2 I2 O2
N2 دي كلها عندنا جازز داي اتوميك. طيب اللي استفاد كويس قوي من الترم الاولاني عارف ان في عندنا بعض الحالات الخاصه زي السلفر في الجازس ستيت والفوسفورس في الجازس ستيت. تمام، دول عندنا حالات خاصه، انا مش مجال مناقشتي هنا الحالات الخاصه. الايكويشن بتعتمد على الكومون. الكومون عندنا ولاد معظم الجازز بتاعت الاليمنت او المولكيول كومون هي داي اتوميك. اذا هيدروجين جاز هو الاتش 2 الفورمولا سليمه، الكلورين جاز نفس القصه. هيدروجين كلورايد عشان اعرف الفورمولا بتاعته سليمه ولا لا لازم اكون عارف الفالنسي. يعني ايه؟ انا عارف ان الهيدروجين مونوفيلنت والكلورين مونوفيلنت، يبقى الهيدروجين كلورايد مكتوب بصوره سليمه اتش سي ال. طب لسه يا مستر لغايه دلوقتي ما خدناش الديفينيشن، بس الاول اتاكد ان الايكويشن بتاعتي مكتوبه بصوره سليمه. مكتوبه بصوره سليمه يعني في فيزيكال ستيت، مكتوبه بصوره سليمه يعني رياكتنت والبرودكت عندنا ككيميكال فورمولا سليمه. الى جانب عندنا يا مستر لازم تكون بالانسد زي ما حضرتك اتعلمت كده في الترم الاولاني. طب نخش بقى في الديفينيشن بتاعنا. عشان اعمل الكيميكال رياكشن انا محتاج اعمل حاجتين مهمين قوي. نمبر 1 لازم اعمل بريكنج داون للبوندز اللي موجوده عندنا في الرياكتنت، سواء موجوده ما بين الاتش والاتش في الاتش 2 او السي ال والسي ال في السي ال 2، دي عندنا رياكتنت. يبقى نمبر 1 breaking down the bonds between reactants. نمبر 2 formation new bond between product. يعني ايه؟ يعني حضرتك لازم تعمل بريكنج داون للبوندات بتاعه الرياكتنت وبعدين تعمل لي نيو بوند ما بين بوندات او ما بين الكومبوننت بتاعه البرودكت. ده معنى كلمه كيميكال رياكشن. وخد بالك في فرق ما بين كلمه رياكشن وكلمه ميكتشر. رياكشن لازم اعمل بريكنج داون للبوند واعمل فورميشن لنيو بوند، انما ميكتشر بحط الكومبوننت على بعض، مجرد بحط شويه كومبوننت من غير ما بعمل ولا بريك للبوند ولا فورميشن لنيو بوند. اذا الرياكشن لازم اعمل بريكنج داون للبوند واكون نيو بوند. الميكتشر زي السوليوشن اللي درسته في الترم الاولاني ده مجرد بحط شويه كومبوننت على بعض من غير ولا بعمل ولا بريك للبوند ولا فورميشن للبوند. ده يا مستر ياسر الجزء الاولاني عندنا اللي هو الديفينيشن بتاع الكيميكال رياكشن. Alright, now let's move to the bond energy. تمام. برضو قبل ما نناقش معنى كلمة بوند انرجي لازم ناخد كده معلومات سريعة كده على البوندات المتاحة عندنا. مر عليك في المرحلة الإعدادية شوية بوندات أساسية، ولما أقول لك بوند أساسية أقصد كيميكال بوند. كيميكال بوند اللي مرت عليك في المرحلة الإعدادية في الواقع هما اتنين اللي انت مر عليك بالفعل، اللي هي الأيونيك بوند والكوفيلنت بوند. وإن كان في عندنا كيميكال بوند تانية هتمر على حضرتك كده ان شاء الله في تانية ثانوي اسمها كوردينيشن بوند، اسمها هيدروجين بوند، اسمها ميتاليك بوند، ويمكن كمان في البيولوجي هتدرس حاجه اسمها بيبتايد بوند. طب ما يخص الكيمستري احنا درسنا ايونيك كوفيلنت هيدروجين. ايونيك كوفيلنت يطلق عليها كيميكال بوند. طب بسرعه يعني ايه ايونيك؟ ايونيك انا عندي اكزامبل عندنا يا اولاد زي صوديوم كلورايد. صوديوم ايون كلورايد ايون. تقول لي طب تمام، الصوديوم ايون ده هو اصله جاي من ميتال، والسي ال ايون هو اصله نون ميتال. يعني حضرتك عايز تقول ان عشان اكون عندنا ايونيك بوند لازم يكون عندك ميتال زي الصوديوم هيلوز الكترون ويتحول عندنا الى صوديوم بوزيتيف اللي هو الكاتيون، وفي عندك سيادتك السي ال اللي هو نون ميتال هيعمل جيننج للالكترون ويتحول عندنا لسي ال نيجاتيف اللي هو الانيون. الايونيك بوند هي بوند بتوين ميتال ايون اند نون ميتال ايون. ده الايونيك بوند اللي مرت على سيادتك. يبقى اي ميتال واي نون ميتال هيعملوا كومباين مع بعض عن طريق ايونيك بوند. طب ايه تاني كبوندات؟ اللي في عندنا حاجه اسمها كوفيلنت بوند. كوفيلنت بوند يعني شيرنج بتوين نون ميتالز، بمعنى لو في بوند ما بين الهيدروجين والهيدروجين نون ميتال ونون ميتال دي اسمها سنجل كوفيلنت. لو في بوند ما بين الاكسجين والاكسجين نون ميتالز مع بعض عامله دبل كوفيلنت. نيتروجين عامل تريبل كوفيلنت. طب يبقى انا اقدر اميز كلمه ايونيك هي بوند بتوين ميتال اند نون ميتال، كلمه كوفيلنت بوند هي شيرنج بتوين نون ميتالز. طب
ايا كان البوند ايونيك ولا كوفيلنت، دي البوندات الاساسيه اللي انا هتعامل معاها دلوقتي وغالبا بعدين. طب كلمه بوند انرجي، بوند انرجي هي انرجي ريكوايرد تو بريك ذا بوند ان 1 مول. تاني، لو انا عندي 1 مول من الكيميكال كومباوند، وليكن لو بصينا مع بعض كده يا اولاد، اتش بوند ويز اتش، ده 1 مول من الهيدروجين مولكيول. عشان اعمل بريكنج داون للبوند هديله كميه انرجي محدده. كميه الانرجي ريكوايرد تو بريك ذا بوند ان 1 مول من الكيميكال كومباوند اسمها بوند انرجي، سواء كانت سنجل او دبل او كوفيلنت. بس ما تستعجلش، البوند انرجي هي انرجي ريكوايرد تو بريك ذا بوند ان 1 مول، او انرجي ايفولفد وين ذا بوند فورمد. يعني ايه؟ يعني لو سيادتك عايز تعمل بريكنج داون للبوند، هتدي كميه انرجي للبوند اللي موجود عندك عشان تعمل بريكنج داون للبوند في ال1 مول. اذا البريكنج القيمه بتاعته اندو. تاني، البريكنج داون لاي بوند لازم هدي اماونت اوف انرجي، سبيشال اماونت اوف انرجي خاصه بالبوند اللي انا عايز اعملها بريكنج داون، دي بنسميها البوند انرجي required to break the bond. energy required to break the bond. طيب، وبرضه هي نفس القصه، الانرجي ايفولفد when the bond formed. يبقى انا اتعلمت يعني ايه كيميكال بوند، كيميكال بوند اللي هي او الكيميكال بوند اللي مرت عليها الاساسيه ايونيك كوفيلنت، وتعلمت يعني ايه رياكشن اللي هي breaking down the bonds between reactants and the formation new bonds between product، وتعلمت يعني ايه بوند انرجي، هي energy required to break the bond in 1 مول، او energy evolved when the bond formed. ده الديفينيشن يا مستر ياسر بتاع البوند انرجي. All right. What about the calculation of delta H? دي بقى اصل القصه بتاعتنا. يعني احنا خدنا اصلا الديفينيشن وخدنا معنى كلمه كيميكال رياكشن بهدف حساب دلتا اتش، وده الاهم. طيب هنحسب دلتا اتش ازاي؟ تقول لي مبدئيا عشان احسب دلتا اتش انا في عندي علاقه رياضيه مهمه اعتقد اتناقشنا فيها المره اللي فاتت، بس برضو محتاج من حضراتكم تركيز كده في شويه حاجات. هكتب لسيادتك بقى الايكويشن عندنا يا ولاد، ولتكن مثلا كربون مع اكسجين عشان يطلع كربون دايوكسيد. قلت له مستر خد بالك ما تنساش. ما انساش ايه؟ اقول لحضرتك ما انساش الفيزيكال ستيت اللي هي هنا سوليد وهنا جاز وهنا جاز. وزي ما قلت لسيادتك كده من شويه ما تقلقش، الفيزيكال ستيت كده كده هتبقى مكتوبه عند حضرتك. طب تمام، دي الايكويشن بتاعتنا. ايه المعلومه اللي مرت عليا؟ قلت له مستر حضرتك الهيت كونتنت بتاعت الكربون زيرو، الهيت كونتنت بتاعت الاكسجين زيرو. ليه يا مستر؟ تقول لي حضرتك الكربون element والاكسجين element او molecule. طب انا هعرف منين؟ element او molecule تم افتراض ان قيمه الهيت كونتنت بتاعتهم بزيرو. يعني لو انا شفت element في الايكويشن او molecule في الايكويشن هحط القيمه الرقميه بتاعت الهيت كونتنت بتاعته بزيرو. ده اللي احنا خدناه المره اللي فاتت. طيب هعرف منين الاليمنت والمولكيول؟ اقول لك الاليمنت او المولكيول هي 1 اتوم او اتومز سيميلر، 1 اتوم او اتومز سيميلر باي عدد. لو انا بصيت كده معاكم يا اولاد، الكربون هو اونلي 1 مول من الكربون اتوم، والاكسجين 2 مولز من الاكسجين اتوم. يعني دول سيميلر، ده اونلي 1 تايب، فقيمه الهيت كونتنت بتاعته بزيرو. كربون دايوكسيد هيبقى له قيمه هيت كونتنت. طيب وبعدين؟ قلت له مستر حضرتك المره اللي فاتت خدنا الرول دي اللي هي دلتا اتش هي عباره عن اتش بي الهيت كونتنت اوف برودكت ماينس الهيت كونتنت اوف رياكتنت. دي الرول اللي خدناها المره اللي فاتت، بس دي مش هنشتغل بيها النهارده. ليه يا مستر؟ اقول لحضرتك عشان احسب دلتا اتش بالرول دي انا محتاج الهيت كونتنت بتاعت البرودكت والهيت كونتنت كمان بتاعت الرياكتنت. طب ما يا مستر حضرتك النهارده هنحسب بمساعده ايه؟ اقول لحضرتك هنحسب بمساعده قيمه البوند انرجي. يعني ايه؟ اقول لحضرتك لو انا عندي مثلا الايكويشن بتاعتنا ادي H2 مع Cl2 البرودكت 2HCl. كالعاده بقى انتوا بقيتوا اساتذه في القصه دي، ما تنساش يا مستر جاز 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 ايكويشن بالانسد. تمام. ايه الجيفن؟ اقول لك الجيفن بقى عندنا ولاد اللي هيساعدنا في الحساب دلوقتي. هدي لك البوند انرجي اتش بوند اتش، هدي لك القيمه. هنا غالبا عندنا ولاد انا ما بكتبش القيمه الحقيقيه،
انا بس هكتب لك القيمه الرقميه البسيطه اللي تساعدك في الحسابات. هقول لك الاتش بوند اتش قيمتها 400 كيلو جول برمول. ايه الرقم ده؟ تقول لي الرقم ده يا مستر اللي احنا لسه قايلين الديفينيشن بتاعه هي البوند انرجي. طب اللي هو ايه معناه؟ اقول لحضرتك اللي هي energy required to break the bond in 1 mole او energy evolved when the bond formed، وده هيبقى رقم جيفن ما تقلقش. ايه كمان؟ اقول لحضرتك هدي لك عندنا يا مستر السي ال بوند سي ال القيمه بتاعته 300 كيلو جول برمول. ايه تاني؟ هدي لك الاتش بوند سي ال قيمتها 500 كيلو جول. احنا اتفقنا مع بعض يا اولاد مش دي القيم الحقيقيه، لكن دي قيم بس رقميه هتساعدني في الحسابات. طيب سؤالي بقى لحضرتك، انا كتبت الايكويشن اتاكدت ان هي بالانسد ودي نقطه مهمه، اكيد لو هي مش بالانسد هنعمل لها بالانس. بصيت على الجيفن عندنا هو بوند انرجي. طب البوند انرجي عندنا اللي هو البوند ما بين الاتش والاتش مدي لك القيمه الرقميه بتاعته، سي ال مدي لك القيمه الرقميه بتاعته، اتش سي ال مدي لك القيمه الرقميه بتاعته. ايه المطلوب؟ رقم واحد احسب عندنا دلتا اتش. بس يا مستر انا هحسب دلتا اتش ازاي هنا؟ اقول لك في عندنا طريقه لحساب دلتا اتش بمعلوميه البوند انرجي، ارجوك ما تتلخبطش، لان انا عندي طريقتين لحساب دلتا اتش. طريقه بمعلوميه الهيت كونتنت اوف برودكت والهيت كونتنت اوف رياكتنت، بعد ما نخلص كذا اكزامبل كده هنبتدي نشوف نحلها مع بعض ازاي. والطريقه الثانيه اللي بنناقشها دلوقتي عندنا يا اولاد هو البوند انرجي. طب عشان احل بطريقه البوند انرجي في اساس. ايه الاساس؟ اولا انا هرسم الايكويشن. يعني ايه نرسم الايكويشن؟ قلت لي مستر يعني هنوضح طريقه الكومباين. طب دي مهمه، اقول لك جدا، لما تشوف كده عندنا الطريقه هتعرف ايه اهميتها. هرسم الايكويشن اللي هي اتش بوند اتش بلس سي ال بوند سي ال دي رياكتنت، البرودكت 2 اتش بوند سي ال، وبعدين دي رياكتنت ودي البرودكت. طيب انا رسمت. طب انا ليه رسمت؟ والله انا رسمت عشان احدد نوعيه البوندات، عدد البوندات، سواء انا هعمل لها بريكنج داون او هعمل لها فورميشن. بمعنى تقول لي مستر الجيفن اللي انت مديهولنا هي البوند انرجي، قيمه الانرجي ل 1 مول، انرجي ريكوايرد تو بريك ذا بوند ان 1 مول او انرجي ايفولفد وين ذا بوند فورمد. اذا الرسم هيساعدني، انا عايز اعرف في كام بوند هعمل لها بريكنج داون وفي كام بوند هعمل لها فورميشن. طب نبص كده عندنا ولاد، بعد ما رسمت اقول لحضرتك الرياكتنت بنعمل بريكنج داون للبوند. طب انا كنت مدي لسيادتك عندنا ان الاتش بوند اتش قيمتها 400 كيلو جول بلس سي ال بوند سي ال كنت مدي لك القيمه الرقميه بتاعتها 300 كيلو جول. طيب ممكن كده نجمع، لو انا جمعت هيطلع لك 700 كيلو جول. ايه الرقم ده؟ اقول لك دي القيمه الرقميه، دي محصله الانرجي ريكوايرد تو بريك كل البوندات اللي موجوده في رياكتنت. يعني سيادتك رقم واحد هتدي كميه انرجي للرياكتنت كلها، سواء الاتش بوندد مع الاتش، سي ال بوندد مع السي ال، هيطلع عندنا اولاد القيمه بتاعت الانرجي ريكوايرد تو بريك ذا بوند لكل رياكتنت. بس ارجوك ما تنساش هحط عندنا قبل القيمه الرقميه ساين بوزيتيف. بمناسبه ايه؟ بمناسبه المعلومه اللي انا قلتها لحضرتك من شويه ان البريكنج داون دي خطوه اندو. يبقى رقم واحد انا رسمت البوندات بتاعه الرياكتنت والبوندات بتاعه البرودكت. رقم اتنين انا حطيت قيمه البوند انرجي اللي هي جيفن بالنسبه لك. رقم ثلاثة جمعت الانرجي ريكوايرد تو بريك ذا بوند وابتديت احط لها ساين بوزيتيف. ده الساين دي مفترضه من عندي. طب ايه اساس ان هي مفترضه من عندي؟ تقول لي المعلومه اللي حضرتك قلتها من شويه ان الانرجي ريكوايرد تو بريك ذا بوند هي اندوثيرميك. يعني ايه؟ يعني اي بوند في الدنيا عشان نعملها بريكنج داون لازم نديها كميه انرجي مناسبه لكسر البوند دي. طب ده احنا كده خلصنا الانرجي بتاعه الرياكتنت او البوند انرجي او الانرجي اللي هديها للرياكتنت عشان اعمل بريكنج داون لكل البوندز اللي موجوده في الرياكتنت. نطلع على البرودكت. انا مدي لك عندنا اتش سي ال. تقول لي لا مستر ده مش اتش سي ال، ده في عندك هنا 2 مول. وهنا تيجي اهميه البالانس بتاعت الايكويشن. يعني ايه؟ انا مدي لك الاتش بوند سي ال القيمه الرقميه بتاعتها 500. ده لو كان عندي
1 مول. بس انا مدي لك هنا 2 او البالانس بيقول لي هنا فين 2، تقول لي طب تمام، يبقى هنا ملتبلاي 2. هجمع القيم دي كده عندنا يا ولاد هتطلع 1000. المهم في النهايه هحط ساين نيجاتيف. طب يبقى انا عملت بريكنج داون للبوندات بتاعه الرياكتنت وحطيت ساين بوزيتيف، طلعت القيمه 700. والبرودكت هطلع انرجي هتحط لها عندنا قيمه ساين نيجاتيف عشان ده اكسو. طب وبعدين هجمع القيم الرقميه بالساين المفترضه اللي هي بوزيتيف 700 نيجاتيف 1000، هتطلع عندنا نيجاتيف 300 كيلو جول. الساين التوتال اللي طالعه نيجاتيف، يبقى الرياكشن ده عندنا يا مستر اكسوثيرميك، ولو طلعت بوزيتيف يبقى اندوثيرميك. بشكرك في نهاية الحلقة. I guess we've come to the end of this episode, so I'd like to thank you very much Mr. محمد إبراهيم, Senior Teacher of Chemistry at the Ministry of Education. شكرا جزيلا لحضرتك. مشاهدينا ده كل اللي اتسع لوقت حلقتنا. تابعونا دايما في برنامجنا بنك المعرفة، ونشوفكم في حلقة جديدة، وإلى اللقاء.